Bonjour les amis, ça va؟ نتمنى انكم تكونوا بتمام الصحه والعافيه ان شاء الله تعالى. على بركه الله غادي نبداو معكم لي زيكزارسيس ديال الدرس الجديد سيركل اي ديسك باج 193. على complète les étiquettes de la figure ci-dessous avec chacun des mots suivants: centre, rayon, diamètre, corde, arc. غادي نحاولوا اننا ننزلوا هاد الاسماء هنايا. عندنا هذه هي لا سيركل، عندنا الكورد هو هذا الاخضر، الارك هو هذا الاحمر القوس، وبالنسبه لهذا البنفسجي هو بالنسبه لهذه النقطه هذه هي المركز، وبالنسبه لهذا الخط الاصفر اللي هو الغايون هو الشعاع، وكذلك عندنا هذا الخط البنفسجي هو الديامتر القطر. غادي نعاود معكم بعجاله. الخط الاخضر هو الكورد، بالنسبه للاحمر القوس الاحمر هو الارك اللي هو قوس، اما بالنسبه للبنفس عندنا هذه النقطه هذه اللي هي المركز السونتر، وعندنا هذا الخط الاصفر اللي هو غايون، اما البنفسجي فهو الديامتر. نمشيو للاكزرسيس 2. عندنا l'exercice 2، عندنا une cercle sur la figure ci-dessous. هذه هي la figure A, B et C sont sur le cercle du centre O. عندنا A, B et C راهم نقاط على هذه الدائرة اللي المركز ديالها O. A, O et B sont alignés. A, O et B sont alignés بمعنى أنهم A, O, B نقاط مستقيمية. عندنا petit A. Écris deux phrases décrivant la figure en utilisant les mots rayon et diamètre. اكتب جملتان يتكونان من كلمتين rayon et diamètre. عطينا الجملة الأولى. La première phrase. Dans le cercle, il y a un diamètre s'appelle AB contenant deux rayons égaux. OA est égal à OB. La deuxième phrase. La deuxième phrase. Dans le cercle, il y a un rayon appelé OC. Ce rayon OC égale le diamètre AB divisé par 2. Très bien. Petit B recopie et complète les phrases suivantes. Le point O est le milieu du cercle. Le point O est le milieu du cercle. Le point O est une extrémité du deux points. Très bien. Aïe. Extrémité de deux points AB. A et B sont les points du segment AB. ديال القطعة AB. La portion du cercle compris entre les points A et C c'est l'arc. L'arc هو القوس. غادي نمروا للتمرين الثالث. Exercice 3. Trace un cercle de centre O et de diamètre 6,3 cm. هذه هي السيركل اللي رسمنا بالقياسات اللي عطاونا. عندها السونتر او هو هذا، وبالقياس ديال 6.3 سنتيمتر 6.6 سنتيمتر ديامتر اللي تيعني لينا هو القطر ديالها يكون عندنا هو 6.3 سنتيمتر. يعني باش غادي نلقاو اصدقائي صديقاتي هاد 6.3 سنتيمتر خصنا انه يكون عندنا واحد الشعاع. غتشدوا 6.3 سنتيمتر غادي تقسموها على جوج غيعطيكم هذاك القد اللي عطاكم 3.15 سنتيمتر 3,15 سنتيمتر. سكيفي من هنا لهنا راه 3.5 سنتيمتر. تندوروا السيركل ديالنا وتنكونوا حصلنا على الديامتر 6.3. المجموع ديال دو غايون تيعطينا هو القطر. دو غايون تيعطينا القطر. باسون هنا. بتي بي. Place deux points A et B sur ce cercle tel que AB est égal à 4 cm. A et B. عندنا قال لك دير واحد جوج النقاط اللي تيكون المسافه بيناتهم وهو 4 سنتيمتر. باش نعرفوا 4 سنتيمتر اصدقائي تنشدوا البيركار ديالنا تنحطوه على لا ريغل وتنحسبوا 4 سنتيمتر وتنحطوه على الدائره باش يكون لينا 4 سنتيمتر، وتيكون هذا هو القوس اللي تيتكلموا لينا عليه. هذا هو القوس هو لارك. غادي نمشيو لبتي سي. Trace une corde CD tel que CD est égal à 2,9 cm. Corde هو
وتر. كورد هو الوتر، يعني بعطونا هما القياس اننا غادي نقيسو هذاك الوتر بشحال، بالرقم ديال 2.9 تنقيسو في بالمسطره ديالنا، تنجيو نحاولوا اننا نامبورت في اي مكان انكم ممكن تحطوه، ماشي بالضروره في هذه البلاصه اللي حطينا فيها حنا، ولكن المهم هو انكم تحترموا القياسات. 2.9 سنتيمتر. غادي نمروا لإكزرسيس 4. Tita trace un cercle de centre haut et de rayon 35 ملم. مطلوب لنا في هذا السؤال ان نرسموا واحد الدائره اللي المركز ديالها او والشعاع ديالها 3.5 ملم، وغادي نحولوها لسنتيمتر تولي عندنا 3.5 سنتيمتر في الشعاع. على هذا الشكل هذا غتكون هذه هي الدائره ديالنا والشعاع ديالها 3.5 سنتيمتر. Petit b, trace un rayon OA de ce cercle. مطلوب منا اننا نسطروا واحد الغيون او ا، من واحد الشعاع او ا على هاد الدائره، يعني من المركز مرورا بالدائره، وغادي نسميه او ا. كان هذا هو السؤال ب. بالنسبه للبتي سي، place les points M et N sur ce cercle tel que AM égale à AN égale à 24 ملم. المطلوب منا في هذا السؤال هو اننا نحدوا النقطه ام و ان على الدائره، بحيث ان ام تتساوي ان وتتساوي لنا 2.4 سنتيمتر. في الدائره ديالنا خدينا ان النقطه ا، خدينا المسافه ان تكون ام تتساوي لنا ان، وهذا هو الرمز ديال التساوي. ام اللي هي 2.4 سنتيمتر، نفس المسافة AN تساوي 2.4 سنتيمتر. وهنا حققنا المطلوب منا في السؤال تي سي. غنمروا لتي دي. On utilise uniquement les points nommés de la figure, trace en rouge les 3 corps de ce cercle et nommez le. المطلوب منا في هذا السؤال هو أننا انطلاقا من هاد النقاط اللي عندنا ام ا ان اننا نديرو 3 ديال الاوتار ونطراسيوهم بالاحمر. فمرورا بام غادي ندوزو واحد القطعه، غادي تدوز لينا على الدائره، الراس ديال الدائره الاخرى، وغادي نسميو وطلبوا منا اننا نسميوهم. بالنسبه للتسميات فراه نتوما عندكم كامل الحريه انكم تسميوهم على الوقت ديالكم، فتيبقاو هادو غير مسميات. اما المهم هو انكم ديروا الاوتار في الدائره. كان النقطه ام خصنا نمروا بواحد الوتر اللي تسمى ام بي، هو هذا اللي بالاحمر. اما بالثاني ا بي هو هذا من هذه النقطه ا لبي، ومن هذه النقطه ان لك، احتراما اننا قلنا اننا نستعنوا بالنقاط اللي عندنا، ما عطاوناش نقاط جداد، عطاونا ا ام ان. من هاد النقاط هادو غادي نخلقوا الاوتار ديالنا، وغادي نزيدو نكملوا لهم التسميات، زدنا هنا بي وزدنا هنا كا وزدنا هنا بي. فهذا كان هو الرسم ديال تمرين 4. تنتمنى ان ان الشرح ديالي يكون نال الفهم ديالكم وموفقين باذن الله. الى هنا اصدقائي، تنتمنى انكم تشجعوني وتدعموا القناه ديالي هكا باش دائما نتواصل معكم ونزيد اي حاجه اللي تفيدكم. لكم مني فائق الاحترام والتقدير، ولا تنسوا لايك وسبسكرايب في القناه، وتحياتي اليكم جميعا.